قلبي شو. صعد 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 عمى بعيون عيونها، وين ما اروح بلاقيها بوشي، عمى بعيون شيطان. شو عم علي اهلين؟ اهلا اهلا ام خالد. اجت الحرباية الزرقاء. خير شو عم تعملي هون؟ انا والله جاي مع سنة مش طايقته، زعجني سني، بدي شيله، بدي اقبعه. أني قبعت قبل بشهر درزة مشي الحال، هلا زعجني كثير هيدا، بدي اخلص منه هيدا السنة. فرجيني لشوف، تعي لشوف. على قامتي. هيدا السنة، هيدا سنة ما بتقدري تقبعيه، قاعد لك على قلبك. تاني شيء بدي احكيكي أنا هلا بصراحة، هالشي عيب انت تعمليه وتجي عند حكيم الاسنان بلا ما تقولي لي، ولو ما كنت رافقتك انا صديقتك وجارتك، ما انا بدي اقبع كل اسناني لانه صاروا صفر. يا سحران انا لانه صفر تقبعيهم، لا هدول بدهم ترصرص، اصلا انتم من وقت للتاني بدكم رص مثل 7 ايار. ايه هذا النهار اللي سميتوه اليوم المجيد، عم حتى الاعياد احتكروها. تاني شيء نفسي شوف واحد منكم عم يضحك، كلكم بتخبوا اسنانكم لانهم صفر. ما انت وجهك صار اصفر من وقت ما قلت لك بدي اقبعه لسنه. فشرتي فشرتي براسك ام علي، انا صفر وشي، انا رسمالي بوكس واحد وبرجع كلني زرقاء. ستي بوسك انت بدك سمايه انت. والله بتعصك هلا ام علي. انا انا بتتحداني انا يعني مرجعه 40 الف انا. بقلبك وبقلبها خربتوا لي اياها للعياده، ولو بترجع لإلي لا اقبع لك ورصل لك الك ولا انخرك ولا اقدحك. بتعرفوا شو؟ انتوا هون لازم تاخذوهم بنيابكم، هون لازم تاخذوهم هون. هول ما بدهم حكيم اسنان، هو بدهم حكيم لسان.